بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فضيلة الشيخ العلامة غلام شبير وكل الأسرة المباركة، نتقدم إليكم بخالص تعازينا القلبية لوفاة العلامة مولانا نثار أحمد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقه صحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن يكون من أهل الفردوس الأعلى. اللهم يا رب العالمين ارزق أهله وذويه ومحبيه وطلابه السكينة والصبر والسلوان، وأن يعوضهم خيرا. إنا لله وإنا إليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.